تحية جمهورية إلى جميع خوتنا المغاربة. كنحيي خويا آدم وجميع الأحرار والجمهوريين، وكنرحب به في قناتي، وأنا مرحبا به في قناته، ومرحبا بجميع الناس اللي ابونين معنا وبمختلف التوجهات ديالهم ايتترا. اليوم الموضوع ديالنا وهو واحد الفضيحه اللي مورط فيها المخابرات المغربيه، يعني بمعنى محمد السادس. ملي كنقول المخابرات المغربيه لان محمد السادس هو من يعطي الاوامر، لان المخابرات وهي اجهزه اللي هي ما تبعاش الحكومه او الدوله، بل هي تابعه الى ليه هو مباشره، هو من يتحكم فيها هي ولا الجهات. العمليات الارهابيه ديال مدريد ديال 11 ماي الى كتعقلوا. دونك غادي نقرا عليكم، هذا راه لاسبانيول، يعني الجورنال اللي ماشي من دوك الجورنالات بحال ديالنا حنا الحس بريس وبسليت ديال بريس داكشي. ها هو لو 11 ماي a été monté dans le château de Mohamed VI à 80 km de Paris, dénonce Villarejo au juge. اذا هاد فيلاريخو هذا هو جوزي خوسي بنقولوا بالاسبانيوليه. هاد جوزي مثلا، هاد فيلاريخو راه كان هو كوميسار وكان كيونكيطي في سميتو، هو راه في الحبس حاليا. انا نترجم لكم هادشي اللي تكتب في هذا الارتيكل هذا لان فيه اشياء خطيره، لان هاد العمليات الارهابيه راحوا ضحيتها 191 واحد اللي ماتت، خلطه فيها اسبانيول وفيها حتى المسلمين غيكونوا غالبا ما ولا غير، وراح الضحيه ديالها المسلمين. بين قوسين الخوت هذاك الجورنال اللي كنت درت عليه الفيديو سميتو داك ديال ويكيليكس، ولا ماشي ويكيليكس كيقولوا ليه تشارلي بالدارجه. هذاك راه سولت عليه قالوا لي راه ديال الملحدين اللي هما في الحقيقه الملحزقين والملحزين. علاش؟ لانهم هما ديال النظام، بحال دوك المظلمين ديال النظام. اذا باش ما يبقاوش فيهم خوتنا المسلمين الحال اللي يقول لك لا انت ديما كتعطيك المسلمين ولا شي حاجه. لا، انا ما كنعطيكش المسلمين، ولكن هذاك الاسلام السياسي وهذاك الشيء ديال اللي جالسين كيديروا لنا فيه هاد الناس، وها عندهم حتى هما، يعني عندهم حتى الملحدين ديالهم، يعني يكون هاني من هاد الناحيه دي. دونك رجعوا للارتيكل ديالنا اللي هو مهم. اش كيقول فيه؟ لونسيان كوميسار a soumis un nouveau mémoire à la haute cour de la justice. صيفط لهم واحد بقيه اخرى يعني المجلس الاعلى للقضاء الاسباني pour étayer sa version des attaques au 11 باش يقاد لا فيرسيون ديالو ديال لي زاتاك ديال 11 سبتمبر. Selon ce dernier, les pires attentats de l'histoire d'Espagne. هادو كانوا هما اخيب عمليات ارهابيه اللي وقعت في اسبانيول. ont été organisés dans le château du roi du Maroc, Mohamed VI, à 80 km de Paris, et les preuves sont détenues par le Centre national de renseignement. يعني القرار ديال هذيك العمليه تخاد في الشاطو ديال باتس، والحجج ديال هذا الشيء راه عند المخابرات الاسبانيه حاليا. De renseignement Villarejo soutient que le CNI a intercepté les communications. علاش؟ لان عم تشدوا لهم بعض المكالمات كيسمعوهم مسجلينها عليهم دو deux espions gaulois ديال واحد جوج مخبرين جواسيس غولوا qui l'identifie avec le nom et prénom après l'une de ces réunions. اللي كيعرفهم هو عطاه الاسماء ديالهم، الاسم والاسم العائلي وسميتهم. Depuis la prison هو دابا حاليا في الحبس هذا الكوميسار. Depuis la prison d'Estremera à Madrid, l'ex-commissaire insiste pour relier une partie des opérations que le tribunal national enquête sur des enquêtes présumées sur le 11 mai. Fin février, l'ancien policier adresse une lettre à la cour d'instruction. وهادشي راه من الحبس قال لهم خصكم تروليو واحد لي بارتي من هاد العمليات، لان اللي كيقلب عليهم بيان سور اللي كيبحث فيهم العداله الاسبانيه. مع ديجا هو كان صيفط واحد البقيه الاولى، فهمتيني، à la cour d'instruction numéro 6 dans laquelle il affirmait que les services secrets français et marocains étaient à l'origine de l'attentat,
كيأكد بأن المخابرات الفرنسية والمخابرات المغربية هما مالين يعني لاطونطا، هما مالين لاطونطا. ما نساوش الخوت داك الفيديو اللي كنت درت لكم على فرنسا كيفاش كتمشي تقتل كاع، كتغتال ولا في المستعمرات الافريقيه ديالها. الى جا شي انظمه ولا الى جا شي رئيس اللي بغى يغير السياسه او يستقل او علاش فهمتي، اما كتقتلو اما دير عليه انقلاب، اما تشوف كيفاش شي طريقه باش تطيرو. اذا هنا المخابرات المغربيه والفرنسيه هي مالين هاد لونطونطا كي بروفوكي اللي مات فيها 191 واحد اللي مات في الصبليون ديال الترانات. راه دابا نوريكم التصاور تشوفهم. indique également la seule cause qui reste ouverte à propos des attentats du 11 mai, une pièce qui enquête sur la présence d'ADN non identifié dans l'appartement de l'Égalais où les terroristes de Madrid se sont suicidés. قال لك هنا علاش باقي لهم واحد الحلقه اللي هي صغيره ديال واحد لاطراس ديال l'ADN اللي لقاوها يمكن خصهم يدونتيفيوها في لابارتمون ديال فين انتحروا هذوك اللي سميتهم يعني الارهابيين. Presque un mois après cette première écriture, Villarejo fournit de nouvelles informations. مورا بشهر عطى d'autres informations en appui de sa version كيزيد يعزز هذاك الشيء اللي قال في الاول. Ainsi l'ex-commissaire explique qu'après l'incident de Péry dans lequel l'Espagne a dû expulser un groupe de soldats marocains de l'îlot, les contacts entre les émissaires français et marocains ont commencé. قال لك هذا الشيء طرا بالضبط وقتاش بدا من مور الجزيره الغبيه، الا عقلتوا عليها جزيره ليلى اللي ناضوا كيجريو في شحال الناس الصبر حالات الطوارئ وكانت باغا تدخل في حرب مباشره مع المغرب. وكولين باول كيقول لك في المذكره ديالو كاتب عمرو ما ينسى ان المغاربه جاي الهمه والمجيدي ومسافتهم الملك كيفيقوا فيه في الليل، اجيو الميريكان توسطوا لينا راه الصبليون باغا تنوض لينا. ها اللي قال لك غادي يحرروا سبتهم ليله حرروا حتى الجزيره الغابيه فيها جوج معزات كيعقلوا على ما نعرف شكون اللي داهم تما وخلاهم، ما عندهم حتى ما ياكلوا مساكن في ديك الجزيره. ما عليناش. Dans l'îlot, les contacts entre les émissaires français et marocains ont commencé. تما فين بدات يعني المراسلات ما بين les Français و beaucoup d'entre eux ont célébré dans un château appartenant à Mohamed VI. وبزاف منهم كانوا يعني حتى في الشاطو ديال محمد السيس هذاك شاطو دو بيت سيتوي à 80 كيلومتر اللي جاب 80 كيلومتر خارج باري. Le domaine est un bien connu de style Renaissance situé dans la campagne française qui a été acheté en 1972 par le roi Hassan II. هذاك الشاطو ديال الكادرون على القصر ديال بيت c'est un domaine اللي شراه الحسن الثاني في 72 père de l'actuel roi du Maroc يعني البوت هذا اللي عندنا et qui appartenait auparavant à la famille royale monégasque. وهذاك القصر كان عند العائله الملكيه مونيغاسك كان ديالهم هما اللي شرا من عندهم الحسن الثاني. لو شاطو et ses jardins à l'anglaise font partie du patrimoine national français. هذاك القصر ولا الجرادي ديالو تابعين لو باتريمون يعني داكشي ديال التراث الفرنسي فهمتيني. هنا selon la presse galicienne Mohamed VI utilise la ferme pour abriter son haras. يعني كتقول لا بريس غالسيان ديال غولواز يعني غالسيان بان محمد السادس كيستعمل هذيك الفيرما فين كيجلس الحراس ديالو peuplé de sang pur s'affronte. اعتذر الخوت ما عرفت فين خليت الفيديو ولكن نعاودوا كاع الفقره كلها. Selon la presse galicienne, Mohamed VI utilise la ferme qui abritait le haras peuplé de sang pur qui s'affrontent sur les pistes. إذا هو تما ما عمرش الحرس يعني الحرس يعني حتى الخيل ديالو لان عنده الخيول بزاف لي بورسون اللي كيجريو في لي بيست دو كورس. ها انت
امير المؤمنين عنده جري اخويا جري عنده التيرسي، كاين عنده العوده ديالو كيدخلهم التيرسي يربح بهم يقمر بهم وزيد وزيد ياك. لي كورس عليها il est toujours en France دابا عاد فهمت. Il est également célèbre de services de sécurité de la maison conçus pour garantir la confidentialité absolue de ce qui se passe là-bas. وفي نفس الوقت يعني راه عنده الحرس تما اللي لا سيكوريتي اللي داكشي اللي كيدور تما راه كيبقى تما. وداك الشيء علاش نهار اللي مشينا حنا داروا علينا حاله، وفين ما كيمشي شي واحد تما ما كيخليوش يقرب، ما كيخليوش سميتو. علاش؟ لان فرنسا خويا مع سميتو ويروحوا ضحيتها مساكن الناس المسلمين والجاليه المسلمه اللي ما داروا حتى شي حاجه. والعمليات الارهابيه ليس من تدبير جماعات اسلاميه بل من تدبير المخابرات المغربيه والمخابرات الفرنسيه. حنا راه الحق اخويا كنقولوه ولو يكون فينا، فهمتيني؟ الا تعدى المسلم راه غنقولوا تعدى المسلم، الا تعدى ملحد غنقولوا تعدى ملحد، الا تعدى محمد السادس غنقولوا تعدى محمد السادس، صافي. وحنا ما كنبغيوش التعدى بتاتا. Selon Villarejo, en 2002, les échanges permanents d'agents ou de messagers ont eu lieu à la ferme. قال لك في 1000 ديما كيعاود هو الصوره ديالو باش تشوفوه. هاد فيلاريخو قال لك في 2002 راه كانوا يعني كيجيو يعني كيتبادلوا بالمخبرين وبليزاجون، كاين لو موفمون كيمشيو يجيو كيهندسا فهمتي يوصلوا الاخبارات وداك الشيء. في الثمانينات في ديك لافيرم افيك لي فخيغ دو مونارك علاوي مع خوتو مولاي، ماشي مولاي انا، مولاهم هما رشيد ولالاهم مريم. دونك حتى لالاهم مريم ومولاهم رشيد راهم امبليكي في لافير. Cette dernière très contrôlée par les services secrets français. هاد الاخرى لالاهم مريم راها مكونتروليه بزاف باغ لي سيرفيس من طرف المخابرات الفرنسيه. بيان سور ها الترانات الا كتعقلوا، وها هو التصويره ديال هذاك السيد. انا غادي نخلي لكم كاع حتى لو ليان، نخلي لكم سيتو لان كاين عنده حتى حوايج اخرى. Document publié en France dans son mémoire au tribunal. داكشي اللي كان كتب هو نيت فيلاريخو affirme que le CNI a rassemblé des informations sur ces réunions بأن المخابرات الإسبانية راه عندها يعني دي زانفورماسيون يعني عندها على هذوك الاجتماعات اللي كانوا كيطراو في باتس، notamment des notes internes qui ont été interceptées au chef de la direction générale de la sécurité. وحتى شي حوايج من الداخل اللي انترسبطاهم يعني شدوهم من عند لو شيف ديال لا ديريكسيون جينيرال دو لا سيكوريتي لي سيرفيس سكري فرونسي avec des informations recueillies auprès du chef des services de renseignement marocain. يعني لا هو ولا رئيس المخابرات المغربيه، بجوج، رئيس المخابرات الفرنسيه ورئيس المخابرات المغربيه احمد الحرشي de renseignement des renseignements marocains هذاك اللي جات زعما احمد الحرشي et le chef adjoint de la police secrète. يعني احمد الحرشي هو الشيف adjoint ديال البوليس السري. Ben Brahim, à propos de leur impression après l'un des voyages à Paris, dans une partie de ses écrits, l'ex-commissaire soutient que ces contacts étaient non seulement réels. يعني كيقول لك هذوك الكونتاكت اللي الملاقات وديك لي ريونيون اللي داروا ماشي غير بصح، راه بصح، mais qu'ils avaient été divulgués à la presse et publié dans les médias pertinents au niveau national. وان داك الشيء راه كان تقال حتى يعني داك اللقاءات يعني كانوا تعرفوا حتى في لابريس وفي لي ميديا وداك الشيء سميتو. Et c'est vrai, en novembre 2006, le journal El País a révélé l'existence de ces documents. وقال لك حتى في 2006 جورنال البايس اللي هو جورنال معروف وعنده مصداقيه وداك الشيء كان هضر على هاد الاوراق بان راه il existe كاينين هاد لي دوكيومون qui ont été publiés dans un livre publié en France par le journaliste Catherine Grassi et Nicolas Beau. Catherine Grassi ou Nicolas Beau راهم publiés هذوك لي دوكيومون في لو ليفر. اذا غيكون هاد لو ليفر الثاني
اللي مشاو كيساوموا به الملك تحط الفلوس ولا نفرشوا هادشي. Dans sa chronique sur le livre, le journal espagnol explique qu'au lendemain de l'expulsion par les Espagnols descendants marocains de l'îlot de Pergil, la sœur du roi, originaire du Maroc, avait reçu un message urgent de Jacques Chirac. اش كيقول لك اسيدي هنا لغد ليه ديال داك فاش طرا المشكل ديال الجزيره الغربيه، راه الاخت سميتو دليلو لا سور دو روا اخت الملك هذيك لاله مريم من المغرب افي روسي ميساج وصلها ان ميساج من عند جاك شيراك. يعني حتى جاك شيراك راه داخل في لافير. هذاك الشيء علاش ملي كيسالوا رؤساء الفرنسيين كلهم كيجيو يعطيوهم الفيلات ويعطيوهم القصوره في المغرب وفي سميتو. C'est maintenant ou jamais d'agir pour s'opposer à la pénétration espagnole au Maroc. قال لها راه دابا ولا ما يمكنش لي يعني عمرنا ما غنديروا شي حاجه زعما باش يمكن لينا نديروا داكشي اللي غنديروا باش هذا الشيء كله باش ما يخليوش الشركات الاسبانيه انها تدخل حتى هي على دوك لي زوفر دابيل ولي مارشي اللي كاينين في المغرب وسميتو باش هذا الشيء كله تستحوذ عليه فرنسا بوحدها، شركه الملك وفرنسا. ما عليناش. Au Maroc, une stratégie a ensuite été lancée pour atteindre cet objectif. Ou bien sûr, داروا واحد الاستراتيجيه باش وصلوا حتى لهذا الهدف بصح نيت. Reflète le document de renseignement de Gala reproduit dans le journal. كاين هذا الشيء في واحد لو دوكيومون راه خرج في الجورنال. دونك هانت اخويا كتشوف سميتو ها هو لقيت دخلت عنده وراه لقيت عنده حوايج اخرى فهمتيني. شنو هنا بلاتي des espions français ont détruit des preuves en Syrie. هذا حاجه اخرى كاع كاين كاع جواسيس فرنسيين اللي خسروا يعني حرقوا ولا شوف شنو داروا يزون ديتروي. المهم خسروا حجج في سوريا يعني في نفس الملف نفس القضيه ديال 11 ماي سولون فيلاريخو ديما هو اللي كيسميتو لانه هو كان سيتا كوميسار اللي كان متبع لافير. هنا شنو اخر هنا le juge Garcia Castellón témoignera devant Villarejo pour ses révélations sur le سميتو. هي هو راه قال لهم انا باغي نشهد وراه سميتو غادي يجي يشهد. نخليكم كاع لي زارتيكل الخوت. دونك هانت اخويا شوف هاد العمليات ها هو هذاك ديال البايس الشراك exhorté Mohamed VI à agir ensemble pour arrêter l'Espagne au Maroc. هو داكشي اللي قلت لكم عليه. يعني جاك شيراك هو اللي دفع محمد السادس باش يخرجوا يعني دوك الشركات الاسبانيه من المغرب ويستحوذوا عليها الشركات الفرنسيه وإلا كان شي شركه ديال محمد السادس. هذاك الشيء علاش كتشوف نتايا الشانطي كيهزوه هربليد حتى واحد ما كيتحاسب، الفوضى، الناس راه كتاخذ الفلوس وكتعمر في المارشي داكشي اللي بغات، الحاجه مقيومه بوالو هما كيقوموها بداكشي اللي بغاو، ما كاينش محاسبه ما كاينش. علاش؟ لان الملك هو اللي مخليهم يديروا هذا الشيء، حتى هو واكل اون باغ ديالو 50-50 هما دايرين بايعين البلاد مراهنينها للقوار وسميتو. وللاسف يعني هذوك العمليات الارهابيه شكون اللي راح الضحيه ديالها؟ وهو المسلمين بالقوانين اللي خرجات اللي ولا فين ما كيشوفوك حال الراس ما حاملينوش، وفي نفس الوقت تمشي تقلب على الخدمه كيف قلت لكم ما تلقاها، وكاينه الخدمه ولكن ما يعطيوهاش ليك، تقلب على السكنه الدار راه كاينه يصدوا يسدوها ما يعطيوهاش ليك، خلق حتى هذا ما يسمى بالاسلاموفوبيا، زاد هاد المسائل هذه. غادي ندير لكم فيديو على مادام ان ذكرنا هادشي الارهاب وسميتو، غادي نهضروا في غدا الا بغيتو حتى على يعني لو 9 سبتمبر ديال توين سنتر الامريكان اللي حتى هو بحال هذا الشكل بلوز او موان. نتوما غادي تفهموا غادي يعني انا كنت بحثت عليه ودي دوكيومونتير مهمين ونحاول نقلب عليهم الا لقيتهم حتى هما نحطهم لكم تشوفوهم وداك الشيء. هو هادشي كله من اجل المصالح.
مازال من اجل المصالح ديالهم، هما اللي يخدموا، هما اللي يبيعوا لك التي جي في، هما اللي يبيعوا لك الساتيليت، هما اللي يبيعوا لك الطيارات، هما اللي يبيعوا لك كل شيء. وبيان سور هما مستعدين انهم داروا عمليه ارهابيه للصبليون، فهمتيني، باش يدوخوها في داك الشيء ما نعرف، تبقى دايخه في مشاكل الارهاب من الارهاب، وفي نفس الوقت كيعطيو يعني حتى ما تنساوش الخوت بان البصري راه كان اعترف قبل ما قتلوه، لانه هو مات مقتول في الاخر البصري. ومع العلم انه كان داير اللجوء السياسي في فرنسا، وحتى كان لقى معاهم انا كورولا داك الشيء، وتم هابط خرجوه من فرنسا، يمكن قتلوه في الصبليون ولا داك الشيء، وبقى الملف ديالو حتى هو حتى حد ما عرف حتى شي حاجه. لان اولا بعد لما بعد كنصيحه كاع الناس اللي في الدوله وباغي تخرج اخويا ودير شي لجوء سياسي ولا دير شي حاجه، بعد اخويا من ديك فرنسا، راه ملي كتمشي لفرنسا راه بحال مشيتي للمغرب، فهمتيني، راه بحال مشيتي للمغرب، يعني راه ملي كتقول المغرب راه بحال كتقول فرنسا المغرب، يعني فيما يخص هذه المساله هذه. ومع اتفاقيه كسليبان ويتعهدون بحمايه العرش، هو كيعطيهم الفلوس، وما كيعترفوا كاع دي جورناليست ديالهم داك الشيء بان محمد السادس راه كل عام كيخلص الطبقه السياسيه والطبقه الاعلاميه من اقصى اليمين الى اقصى اليسار، كلهم كيترشاو. علاش كتشوفهم ما كيهضروش بزاف على المغرب وما كيهضروش بزاف عليه، وحتى فاش كيجيبوا شي حاجه في فرنسا 24 داك الشيء راه فهمتيني ما كيقيسوش الملك والملكيه داك الشيء. مي دابا ها هو مزيان، هنا كيتضح ليك بان اولا امير المؤمنين عنده الخيل كيمشي يلعب التيرسي ويلعبوا في التيرسي وداك الشيء. ثانيا ارهابي، هو الارهابي. دابا هنا الا قلنا محمد السادس ارهابي جات معانا، ما كذبناش عليه، هو بالحجج والادله. وهي هاد لافير مازال غادي تسمعوا عليها، لان مازال غادي المحاكمه تجي وسميتو، وهذا شيء جميل في حد ذاته باش يوليو يقلبوا على يماهم الانتربول بعدا اوروبا وهاد النواحي ما غيبقاوش يقدروا يحطوا فيها رجليهم، وهذا شيء جميل في حد ذاته. دونك يعني يشوف الا ما ضحاو بشي كبش فداء كومسا، يجيبوا شي واحد ديالهم وردوه هو اللي سميتو، وما نعرف، لان كل شيء ممكن في هذا الزمان وفي هذا العالم. ما نطيش ان الصبليون راه ما مفكاش معاهم، وبرافو هذا لو جوج، هذا لو جوج اللي متبع لافير ديال سميتو، والله برافو، ما عندي ما سلام اخويا. انت شوف، والمسلمين مساكن كلاو الدقايق هكاك، يعني لا من ناحيه ديال الاسلاموفوبيا، من ناحيه ان بنادم العمليات الارهابيه. راه كنا قلنا لكم راه شحال من مره الخوت بان النظام المغربي هو من يصنع الارهاب، وهو من يروج للارهاب، وهو اللي كيستعملهم كيف بغى وكيديهم الحبس ملي كيسالي منهم، فهمتيني. وحتى من لان باردون فاش هضرت على البصري قبيله، لان البصري هو براسو اعترف بان التفجيرات ديال الدار البيضاء كانت من عمل مخابراتي مغربي. دونك المغاربه المخابرات المغربيه داخله في هذا الشيء ديال الارهاب. لا الشهاده ديال لا الضربه اللي ضربات الدار البيضاء، ولا حتى هذه الضربه اللي ضربات الصبليون ديال الترانات الا تعقلوا عليها وداك الشيء. وفي نفس الوقت كيلقاوها فرصه فين ان كيقولوا لهم وراه حنا تضربنا، زعما ضربوا ريوسهم وضربوا شنو داروا، ضربوا ريوسهم وضربوا هي باش حتى هما كيخرجوا يبكيو، حتى حنا رحنا تضربنا والارهاب ما الارهاب. وديك الساعه ما كتبقى على حقوق الانسان حتى شي حاجه، كتكون حالات الطوارئ اللي بغاو كيمشيو يجيبوه يخبروه، ولا الدول بحال الامريكان وداك الشيء اللي كانت عطاتهم الناس جابوهم من المغرب تعذبوا. كاين حتى داك الاثيوبي اللي قطعوا عليه حاشاكم الذكر ديالو، والمحكمه يعني الانجليز اللي عطاتهم المغرب وجابته حتى المغرب باش يتعذب، اعترفت بداك الشيء وخلصت ليه. راه يمكن لكم تبحثوا عليها الخوت، خلصت ليه مليون ديال الباوند، وخلصت لمراتو شي 600,000 باوند، فهمتيني، تقريبا واحد لو شيفر ديال قول شي 2 مليار ونص كتعويض. وقدمات ليه الاعتذار الانجليز، والمغرب مازال كاين كر. الدوله اللي داتو للمغرب اعترفت وخلصت الغلط وقدمت الاعتذار، بينما المغرب اللي قطع عليه الذكر ديالو تما
باقي اليومين هذا كينكار وكيقول لك لا راه ما بقات لا قراعي ما بقات حتى شي حاجه. ما بقاش عارف خويا راه سي دي كريمينال هاد الناس، سي دي فريمون دي كريمينال. غدا الخوت نهضروا الا بغيتوا على لو 11 سبتمبر مادام ما جبدنا حتى هذا الموضوع. مزيان لان سي فري كو المسلمين مساكن خوتنا المسلمين يعني سماو فيهم شي حوايج هما مساكن ما بريئين كل البراءة من هذه المسائل هذه، أو سماو بعض الجماعات الإسلامية. وحتى ملي غتمشي تبحث على القاعدة مثلا وهذا غتلقاها من صنع المخابرات الأمريكية، واستعملوهم في الكوسوفو واستعملوهم في شحال من بلاصة. ونهار اللي كيعاود حتى سميتو على مالك انت غادي تقبلنا بن لادن لوم لو بلو ريشيرشي دو موند، صافي قتلوه ولاحوه في البحر. قال لك حتى التصويره ما خارجه، فهمتيني. هو خارج بعد ذاك بن لادن راه خارج في بليزيور فيرسيون كاين ديالو، واحد ما كيشبه الواحد. تحياتي لكم، نتمنى ان يكون عجبكم الفيديو الخوت. محمد السادس اتضح دابا بالحجج والادله انه ارهابي، ولا المخابرات ديالو قاموا بعمليه ارهابيه في المغرب وخارج المغرب بتنسيق مع المخابرات الفرنسيه. وراه هذاك هو راه دائما المخابرات الفرنسيه مع المخابرات المغربيه راهم كيخدموا نفس المصلحه، نفس اللي هما. وهذاك الشيء علاش عمرك ما غادي تشوف حتى شي حاجه. علاش كتشوف انت داك لي دوسي مثلا ديال بن بركه مع العلم ان راس بن بركه راني وريتكم فين مدفون، كاين فيديو وريت البلاصه فين مدفون في البيف 3 في كيلومتر زعير في لاغوت دو زعير كي طريق زعير كيلومتر 6. والجثه ديالو راها مدفونه في لي جاردان ديال ليليزي ودوك لي جاردان اللي ما قادينش يمشيو يجبدوها، ما قادين حتى شي حاجه، وعائلته مسكين باقين. بغض النظر كاين ناس كتقول لك لا راه كان ساهم في قتل العباس المساعدي وداك الشيء، ما عرفت، ما كاينش حجاج، ما كاينش ادله. دونك كيبقى كلام الانسان ما يقدرش يجي ويتبناه هكذاك الا ما كانش يعني مرفوق بحجاج او يخرج من عند دي جورنال اللي عندهم مصداقيه. وكاين اون انكيت دابا هنا راه لي اون انكيت في سميتو في التريبيونال في المحكمه السبليون وداك الشيء. تحياتي لكم الخوت والى الفيديو المقبل، شكرا.